السلام عليكم اصدقائي الكرام، دايرين لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم اليوم جبت لكم زبده. غادي نديروا زبده في الماكينه ديال الصابون. زعما تجربه جربتها وصدقات زوينه. دابا غادي نوريكم الطريقه والمراحل ديالها، كنتمنى تعجبكم. المهم هنا نتوما عندي الريب، انا عندي الحليب هنايا روبت واحد يومين على حسب الحراره. يعني الا كانت سميتو خصك تخلي واحد يومين 3 ايام هكا حتى كيروب مزيان ويجمع ديك الزبده ديالو. هنا عندي واحد القرعه اللي خصها تكون الغلاقه ديالها كتسد مزيان. الا درتو القرعه ديال الماء راه تحل لكم في الماكينه ديال الصابون. ضروري خص القرعه اللي تكون كتسد مزيان. دابا هنايا غادي نفرغ النص ديال القرعه. هنايا دائما القرعه خصكم تخليو واحد ليسباس فين يدور داك الحليب وفين يتنخض بهذه الطريقه هكا. يعني تعمروا عين النص ديال القرعه. يعني هنايا عندي تقريبا اكثر من واحد شويه ديال اكثر من السيترو هانتوما كتشوفوا. دابا غادي ندخلو الماكينه ديال الصابون كما كتشوفوا. غادي نسد عليه، غادي ندير له بروغرام ديال ساعه وما غاديش ندير له الماء سخون نهائيا. يعني غادي نصبن بالماء بارد. واذا عندكم الماكينه الصابون فيها البروغرام ديالتها انك ديروا بوز وكتوقف، فوقفوها من دوز واحد نص ساعه، جبدوا القرعه نفسوها واحد شويه وعاودوا سدوها مزيان ورجعوها تخدم. صافي نتوما كتشوفوها هي كدور في وسط اللابادوره، كدور كما كتشوفوا كتنخض. وغادي نوريكم اشنو اللي غادي يخرج منها. دابا هنايا خرجتها نتوما كتشوفوا، حيت هنايا الزبده خرجت ليا زبده كثيره واللبن قليل، حيت القرعه خديت الفوقاني ديالها، لذلك خرجت هي الزبده اكثر من اللبن. غادي تشوفوا دابا في القرعه الاخرى من غادي نكمل نخيض يعني غادي تشوفوا شحال غادي يخرج ديال اللبن وشحال غادي يخرج ديال الزبده. هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نديرها في الثلاجه بما نكمل الاخرى، المرحله الاخرى حتى هي نزيدها حتى هي تدير عيب شويه. ما تحاولوش انكم تعمروا القرعه بزاف. المهم ها هي هذه كملات. دابا غادي نحلها قدامكم. دابا غادي تشوفوا الداخل ديالها كيفاش الزبده مكونه، حيت خصني نحطها في الثلاجه باش تبرد، باش تقدر تجمع ليا الزبده كامله. هانتوما كتشوفوا تبارك الله وصلت عندي. هنا كاينه الزبده شويه قليله واللبن كثير. دابا انا غادي نفرغها على الاخرى اللي كانت. صراحه كيجي رائع وسهل وفي لحظه هو كيوجد، ما تبقي كاع مبرزط راسك معاه. غنحاول دابا نقطع، حيت مع جمدات غنحاول نقطع القرعه باش نجبد الزبده اللي كاينه لداخل في القاع ديال القرعه. وهنايا في الاخر ديال الفيديو، في الاخر الفيديو ديال هذا اللي درتها، غنخلي لكم واحد الفيديو اخر كنت مسجلاه باش نوريه الاخت ديالي كيفاش كنصاوب الزبده. هانتوما كيفاش خرجت الزبده. هانتوما اللبن تبارك الله وصلت على النبي. انا حيته بواحد الموس حيت بقى في القاع لاصق. المهم هانتوما كتشوفوا الزبده راه حيت كانت في الثلاجه كتبان لكم جامده، لحقاش كيخصها ضروري من الثلاجه باش تجمع داك الحبيبات كاملين. واللبن هانتوما كتشوفوا كيتهز تبارك الله. زعما صراحه كيجي رائع، ما مزطي ما مقطع ما والو. انا غادي نوري لكم في الكاس. هانتوما كتشوفوا كيفاش داير اللبن. شفتوا صراحه زوينه، فكره زوينه والتجربه صدقات زوينه وصدقات مزيانه. غير كنعاود ناكد القرعه خصها تكون مسدوده مزيان باش وما تعمروهاش. دائما ديروا فيها عين النص. هانتوما الزبده بعد ما غسلتها وهاللبينه بعد ما درتها في الثلاجه بردات كما كتشوفوا. ها هي ما مقطعه كما قلت لكم ما والو. شفتوها بالزبده ديالها باقا فيها مازال ها الزبيده. ودابا غادي نخليكم مع الفيديو الاخر. ها هو الفيديو الاخر، وكنتمنى من الله يعجبكم والطريقه تجيكم سهله وتجربوها وتخليوها لي في التعاليق. وكنخليكم في رحمه الله والسلام عليكم. مع السلامه. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من شفات طال سقامي. كيف نبقى حيور وانتي مسلية رفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من شفات طال سقامي. كيف نبقى حيور وانتي مسلية رفيا الغزال فاطمة.